هاد البراسلي ديالنا بطبيعه الحال غادي نحتاجو هاد البورده، ولا غادي نحتاجو شي دفتر يكون قاصح، وغادي نحتاجو هادي موجوده في المكتبات. واللي يقدر يشري هاد البورده راه حتى هي كاينه في المكتبات. باش تعرف هادشي بلي ديتاي تقدر تشوف الفيديو اللي قبل راه شرحت فيه كلشي. وخليكم مع هاد الفيديو باش نبداو في البراسلي ديالنا. بالنسبه للوان اللي غادي نخدم بهم هاد البراسلي هذا، راه نتوما تقدروا تبدلوهم، تقدر تاخذ اي لون نتايا بغيتي، غير حاول تركز في الفيديو باش ما تلفش. خليك مع الفيديو من الاول حتى الاخر، ما تنساش دير لايك سبسكرايب بارطاجي مع صاحبك الا عجبك الفيديو، فولو مي في انستغرام، ولا تقدر تخلي لي ميساج لما فهمتيش شي حاجه. خليكم مع الفيديو. بالنسبه للوان اللي استعملت، انا استعملت الصفر والغوز والشيبي. كل لون خديت منه 3 ديال الخيوط كما كتشوفوا، هنايا 3 هنا 3 هنا 3. اما بالنسبه للسداده فما خدمتش ديك السداده اللي كنت وريتكم في واحد الفيديو بحال اش غتبقى السداده. هنا درت غير عقده. حتى كنخدموا البراسلي ديالنا كنفتحوا هاد العقده هادي وكنديروا هنا ضفيره. اللي ما شافش الفيديو ديال الضفيره هو غادي يطلع لكم هنايا، يدخل يشوفوا بحال اش كنضفروا الخيط وبحال اش كنديروا ليه التويست. هادشي اللي غادي يكون في هاد البراسلي هذا، غادي يكون من هنا لهنا غادي يكون ضفيره ولا تويست. وغادي نخدموا البراسلي ديالنا ما غاديش تكون فيه سداده، دونك غادي يكون من هنا مضفور ومن الاخر ديال البراسلي حتى هو غادي يكون مضفور. خليكم مع الفيديو باش تشوفوا البراسلي بحال اش غادي يكون.
كما كتشوفوا معايا البراسلي ديالنا كمل. ها هي الخدمه اللي خدمنا، كنتمنى تكون بسيطه وفهمتوها. بالنسبه لهنايا ضفيره كما كنت قلت لكم، بالنسبه للناس اللي مازال ما تعرفوش يديروا الضفيره راه كنت صايبتها في واحد الفيديو تقدروا ترجعوا تشوفوه. كاينه الضفيره وكاينه التويست. بالنسبه لهذا النوع هادو ديال البراسليات كيتعقدوا بحال هكا، فاش كيبغيو يتلبسوا تيتعقدوا بحال هكا وكيتلبس البراسلي. ولا راه كاينه واحد سداده واحده اخرى نفس هاد الخدمه هذه، غير كنزيدوا واحد الخيط في الوسط ديال الخيوط. راه غادي نصور واحد الفيديو اللي غادي يكون من مورا هذا، غادي نشرح فيه بحال اش كنزيدوها، وكتولي السداده بسيطه بالنسبه للناس اللي ما كيبغيوش يكون عندهم مثلا هنايا معقود. دونك حتى لهنا غيكون سالا الفيديو، كنتمنى يكون عجبكم، ونتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله. سلام. الا كنت اول مره كتفرج فيا ما تنساش دير سبسكرايب باش يحكوك كاع الفيديوهات الجداد، وما تنساش ضرب طليله على الفيديوهات القدام غادي تستافد منهم انت ولا انت. الا كنتم من الناس القدام شكرا لكم بزاف، كنشكركم على اللايك سبسكرايب البارطاج ديالكم، وكنتمنى الفيديوهات يكونوا في المستوى اللي كتمناو. ما نطولش عليكم بزاف، ونتلاقاو في الفيديو الجاي.